شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة، كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا مشاهدينا الكرام، تبارك الله عليكم. نتمنىكم إن شاء الله تكونوا بخير، ونتمنى لكم الصحة والسلامة وطول العمر اللي كتمناو إن شاء الله. غادي نحاول نعرض عليكم جليلبات، نتمنى إن شاء الله تبقاو حتى لآخر فيديو. كما كتشوفوا معايا جلابة بالزواق المعلم والبرشمان. إلا عجبكم هذا المحتوى وعجبكم يعني هذا العرض اللي كنقدم لكم، حاولوا تدعمونا باللايك والاشتراك باش يوصلكم الجديد. كما تتشوفوا معايا هذه جلابه اسود مخدومة اللون في اللون، طفيره جزائري ونص، عقيدة بلديين، زواق المعلم كما كتشوفوا معايا، الطوبليه يعني الدولار والدبانه. يعني جلابه مخدومة نص طوق كما تتشوفوا معايا. جلابه هي نص طوق بهاد الزواقه، عندها الخرط في القدام، الفتاحيه عندها في النص ديال الربع، يعني الفتاحيه عندها في القدام. هادي جلابه مليفه كشمير مخدومة بالزوق ديال المعلم نص طوق، هابطة بالعقاد، عقاد يعني بلديين، طراسن مبرومين على درجه خيوط، يعني مخدومة بالرقيق. هذه كذلك جلابه مليفه كشمير مخدومة بالزوق ديال المعلم، حتى هي مخدومة يعني على درجه خيوط، مخدومة بالرقيق. هذه جلابة أسود مخدومة بخدمة المعلمين هابطة بالعمارة، مخدومة هي على درج خيوط عقيدات بلديين. هذا كما كتشوف معايا قفطان مخدوم بالصقلي، الصقلي كارتي، مخدوم يعني بالنحاسي والذهبي، مخدوم بالزوغ المعلم يعني هابط داير كامل ومعمر بالجوهرات. الكل ديالو كما كتشوفوا معايا فيه صغير ماشي كبير، يعني عادي متوسط. كما كتشوفوا معايا غادي التفينه ديالو يعني لبسه. يعني هذه التفينه بلديه يعني كلوش من تحت، عفوا غادي لابسه يعني كلوش، يعني ما عندهاش الفتحة في الجنب، عندها الفتحة في القدام. نتمنى ان شاء الله هاد الفيديو هذا يلقى الاعجاب ديالكم، ما تنساوناش تدعمونا باللايك والاشتراك باش يوصلكم الجديد. وهذا هو كل ما لدينا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.